عليكم حبيباتي احبائي، معكم شيماء وصفات ام رانيا. ممكن تشوفوا اليوم نهار جديد ويوم جديد. سنحلو الطاقة. voilà كما كنتو تشوفوا اليوم نهار الشباب، نهار الشمس. voilà واش حنديرو اليوم؟ حندير nettoyage للبيوت، و كما تعرفوا نكملوا سلسلة التنظيفات تاع رمضان. هذه هي البيت القعاد تاعي ولا بيت وليدي. دوك واش نديرو؟ نروح نرفد كامل هاد الفراش، نحي كامل هاد الشوره ونحي الزربيه، نخرجها لبرا نشمسها ونكنسها ونشوفوا واش نديرو. voilà نشرت الزربيه كما كتشوفوا، نفتها لقيتها معمره غبرة. voilà نحيت الزربيه كما كتشوفوا، رفدت كامل الفرش هنا فوق هاد ال canapé. ودوك نحي هاد ال canapé تاني، نحيه بجيه باش نكنس كامل الجوايح. وهنا كاين شحال من كاين les taches هكذا كما كتشوفوا، كيما هكا هاد les taches. دوك ندير تليقه فيها الجافيل ونمسحها. كاين les taches هنايا نمسحهم. voilà كاين هاد الجهة تاني مش عارفه ديك نسيلوني شوية ما هنا، نروح نمسحها تاني بالجافيل. انا نحيت هنا هاد الجهة كنستها كامل كما كتشوفوا، كنست كامل هاد الجهة. مازال هاد الجهة عاود نحيت كامل دوك نطرح درتهم منا فوق canapé باش ندنيه ونزيد يعني نكنس تحته. هاد القط ما يخليني نخدم من الشغل، ما يخليني ندير والو. مينو اهبط اهبط اهبط، مينو اهبط، مينو اهبط اهبط، صحيح تهبط. خضري ماما. ايوا نحي هاد ال canapé باش نكنس موراه. شوفوا هنا نبدا نغسل في الطاقة. شوفوا هي مسخه، نحي قبل هاد les stores ونبدا نغسل. جاني بديت نديرها في الغوا قلت نصور لكم قبل ما نغسلها. voilà ونحي قبل les stores تاني باش ما يجينيش، ونكمل نغسل الطاقة، نغسل même الطواقي نمسحهم ونغسلهم. هذا كما كتشوفوا غسلت الطاقة هايليك من برا ومن الداخل. اكثر حاجة ندمت عليها اني ما نحيتش هدايا في ال début. شوف دوكا كي يكون ما نجي نحيه ما يتقشرليش كامل، يبدا يتقطع لي. voilà شبع ما وشبع يعني الشمسيتو ما حبش يتنحالي. voilà غسلت هنا تاني كما كتشوفوا، غسلت الطاقة كامل من برا ومن الداخل. نفضت الفوق، شوفوا كما تشوفوا ما كاين والو، يعني كل حاجة نقية. نفتح غير بالي كاش تراب ولا كاش غبرة. voilà ودوك وكنست الارض كامل. دوك نسيقها نمسحها نحكها بال balai ونفرشها. voilà البنات مسحت كاع الدنيا، مسحت ال canapé، غسلت التواقي تاوعي، مسحت هنا تاني الباب كما كتشوفوا سيغ. دوك نخليها تنشف ومن بعد باش نفرشها ونروح نكمل la chambre ديالي. ما كملت بيت القعاد جيت هنا لبيتي كما كتشوفوا، نحي كاع الفراش اللي يتغسل ونحطو في الشمس برا. نحي كامل هذوك الكتبات اللي راهم هيكا كامل فوق la coiffeuse. كاش tache في الحيط ولا بتشليق نمسحها، نمسح ال meuble، ونمسح التلفزيون. هذه بيت هنا، هذه بيت بنتي. دوك من بعد هي تاني تفرزها وتنقيها وتنفضها وتغسلها. ها حبيباتي بديت نفض كامل la table de nuit كما كتشوفوا. شوفوا الزبل اللي خرج منها، اللي عنده قرعه فارغة يحطها. ال pastilles هذوك اللي نحوهم ال pastilles يخلوهم لي فوق الاخر ولا يديرهم في القجر. عاود فرزتهم كامل ولا رميتها ولا خليتها. voilà عاود نمسح كامل الطاقة كما كتشوفوا. غسلت هنا تاني الطاقة رغويته، دوك نرغوي هاد الجهة ونكمل. انا كملت هنا مسحت، نحيت كامل الزبل اللي كان في الارض، ومسحت هنا كما كتشوفوا. même هنا الطاقة تاني مسحتها وغسلتها. مسحت الخزانة كامل من الغبرة، مسحت la poussière كامل، مسحت لها الزجاجة ومسحت الارض. دوك واش ندير؟ نخليها تنشف ونروح نكمل. تشوفوا اليوم جيت باش نفرز هاد البلاكار الفراشيتو، الحمد لله فراشي كامل مقي، بصح برك نفرزو. كما تعرفوا هنايا هاد البلاكار ما فيهاش les étagères، على هذيك كل ما نجبد حاجة تعاود تخرب لي وتعاود يطيحوا لي كاع الدوزان على بعضهم. هنا تاني حنمسح كاع ال meuble تاع الفوتايات هادوما، ونمسح كامل هاد ال bibliothèque. نبدل تاني الشوره تاع الفوتايات باش نغسلها، نبدل les ستورات كيما كنتو تشوفوا. يعني نديرو تغيير بسيط باش نحسوا رمضان، نحسوا بلي يعني بلي دخل علينا رمضان. هنا كي تشوفوا الدنيا مقيه، ما عنديش يعني ماشي مسخين الحيوط ولا، الحمد لله. ها حبيباتي كيما كنتو تشوفوا نحيت كامل هاد القماش باش نغسلو، يعني نحيتو باش نغسلو وقعد يعني هذا هو القماش الاصلي تاعو كما كنتو تشوفوا. هاوليك في ال marron. انا نكمل به كاع ان شاء الله، باذن الله نكمل بالك به كاع رمضان. من بعد كي نغسل هادوك ونديرهم في العيد باش نبان يعني تبان la différence. كما ان شاء الله بالك ندير لهم ثاني كسوه جديدة الا كتب ربي، ماناش عارفين، بالك ندير لهم كسوه جديدة نغلفهم وهكذاك، يعني نبدل يعني في تاع l'éponge تاعهم ولا غير صحيح. Même الحطب تاعهم صحيح بزاف برك، يعني القماش كي تعرفوا مع الوقت يقدم. انا قلت نبدلو بالك القماش ولا نغسلو هادوك ونديباني بهم حتى ربي يفرج. انا واش ندير دوكا؟ نروح نحي الزربيه ونبدا نمسح في ال meuble كامل، نكنس كامل المسمو ديالي فوتايات ونمسح كامل ال meuble. كما كتشوفوا بعد ما مسحت ال meuble درت له خليت له هدايا ليزار تاعو ولا الغلاف تاعو الاساسي كما كتشوفوا في اللون يعني في ال marron. هاوليك يعني بدلنا شوية كما نقولوا باش نبدلوا la routine تاع كي تشوفي حاجة بزاف كتمليها. وشنو هدايا برك ما لقيتش ديالو، درت له هدايا. هذا هو اللون الوحيد اللي لقيتو يمشي معاه، حتى نروح ان شاء الله دار عجوزتي ونشوف بالك كان عاو عندهم ولا مانيش عارفه. لا غالب ما لقيتش هذا برك، يعني اللي ما لقيتو لقيتو غير بلا doublure. وهادو كان هادوما يعني بالقماش تاعهم الاساسي. ودرت هاد les stores كما كتشوفوا فيه بيج فيه ال marron باش يخرج يعني معاه. voilà كما كتشوفوا جاي doublé ما فيهش les panneaux. وشنو عجبني كي عريض حكم كامل، يعني كما تعرفوا حنا عندنا هنايا المساحة كبيرة، الطاقة والبالكون يعني كيف كيف. وهاوليك الوسمو تاعي زين. ما بعد ما مسحته، باش بعد ما مسحت يعني سيقتها ومسحتها نفرش لها الزربيه. Voilà ها كما كتشوفوا حشاكم تواليت، نغسل هنا تواليت، نغسلها كامل الحيوط ونغسل salle de bain. هنا راني نفرز في هادوما لي فارغين ولي يعني ما فرغت القرعة تاعهم نرميها ونغسل هادية ونغسل كامل baignoire ونغسل الحيوط كيف كيف. هادي تاني نغسل نفرغها ونغسلها ونغسل كامل الحيط ونغسل الارض. غسلت كامل الحيط هدايا نبدا نشلل فيه. Voilà كما كتشوفوا voilà نشلل الطاقة. Voilà كما كتشوفوا، voilà كما كتشوفوا درت هاد الجهة تاع ال faïence، غسلتها كامل رويتها كامل ومسحتها. وهنا نجيب ال frottoir ونجيب تشليقه ونبدا نمسح كما درنا الخطرة اللي فاتت في الكوزينة. نمسح الجوايه اللي ما نلحق لهمش، طيب الجوايه اللي ما نلحق لهمش نمسحوهم هكا. Voilà هنا فوق الطاقة. Voilà هادو كامل نمسحهم في الوقت نتشليقه ندير فيها الجافيل نمسحها، من بعد نعاود نشفها مليح ونعاود نقيها. ها كما كتشوفوا كملت كامل salle de bain. هاي ليك مازال باك دوك هاني غسلتو الداخل بركا ويروح الماء. ها كما كتشوفوا كملت كامل، مسحت الباب، مسحت كامل الباب. Voilà زدت برك دوك نسيقها ونمسحها. والتواليت حاشاكم تاني درناها كيف كيف بنفس الطريقة، غسلناها ومسحناها، مازال برك نمسحو. غسلت البتيه هذه كما كتشوفوا فيها الماء معمر، دوك نكمل برك نمسحها ونمسح ال couloir ونروح نفرش البيوت. حبيباتي كملت انا كما كتشوفوا فرشت بيت القعاد كما كتشوفوا. هاي ليك. يعني فرشت لها هاد الشوره مع les stores. هنا كما كتشوفوا. ونروحوا la chambre ديالي تاني كملتها. انا كما كتشوفوا هاي ليك كملتها كامل. انا القلوبه راهم ماشي كيف كيف، فسن نبدلو ايوا باش يولوا القلوبه كيف كيف، يجي واحد معوج واحد طالع واحد هابط. la coiffeuse كما كتشوفوا نقيتها كامل، نحيت منها كامل اللي ما نسحقوش، ودرت غير هكاك يعني حاجة خفيفة. مسحت التلفزيون، مسحت الخزانة كما قلت لكم، وانا كملت البيت تاعي. شوفوا la chambre تاع بنتي كما كتشوفوا، هاي ديك la chambre تاع بنتي هي اللي دارتها. نظفت نحت كاع هادوما، مسحتهم كامل كما كتشوفوا، مسحت كامل الغبرة وبدلت les stores، بدلت الفراش كما كتشوفوا هنا. وانا درت لها هاد الزربيه اللي كانت في الصالون، فرشتها هكذا باش هي عندها بزاف هنايا ال vide، فرشتها لها هكذاك. voilà كملت ثاني تحاشاكم ال toilette ال salle de bain. voilà وهذه salle de bain. voilà هنايا كما كتشوفوا كملنا كامل. مسحت même الباب تاع الزنقة، مسحت l'interphone هنايا كامل، مسحتهم ونقيتهم. نروحو نشوفو دوكا الصالون كيفاش درتو. شوفوا حبيباتي، شوفوا هادوما كامل اللي نحيتهم، غسلتهم sur place. voilà كما كتشوفوا غسلتهم sur place، نقيت même ال balcon سيقتو، مازالت هذه السلة فيها تاني الحوايج باش هكداك نقي كامل فراشي ونقي كامل دنيتي. غدوه الصباح باذن الله تي صباح الحد نطويهم ونديرهم في البلاكار، هكذا كيكون يعني القش تاعي مقي ودنيتي مقيه، ونستقبلوا سيدنا رمضان في النقاء هكذاك خير. هاوليك شكل النهائي حبيباتي بعد ما كملت الصالون تاعي، مسحت كامل الغبرة، بدلت كامل الديكور تاع الدار. voilà هذا هو الشكل النهائي تاع الصالون تاعي. هكذا كنكون كملت nettoyage تاع الدار كامل بالكوزينه بالبيوت et tout، ونستقبل كما نقولوا شهر رمضان بالصحة والهنا. ونقول لكم اللي مازال ما دارتش nettoyage يعني ما بقاش دوك كما قال ما بقى لناش رمضان باذن الله، يعني قريب يدخل علينا بالصحة والهنا. ان شاء الله رمضانكم مبروك، كل عام وانتم بخير وصحة رمضانكم. نتلاقاو في فيديوهات واحد اخرين، في روتينات واحد اخرين، وفي ان شاء الله نتلاقاو في رمضان باذن الله. نقولكم بقاو على خير حبيباتي. اللي مازال ما دارتش اشتراك تشترك، واللي مازال ما دارتش تعليق تعلق على الفيديو، واللي يعجبها الفيديو دير like. نقول لكم بقاو على خير حبيباتي، bye bye. شوفوا قبل ما نقول bye bye، شوف شوف شوف، انا ما عنديش دراري صغار، صح عندي هاد القط. مينو اهبط اهبط، ما تقوليش اهبط اهبط اهبط، صح اهبط. لازم نغلق عليه الباب تاع راح هبط. الله يرحم باش نقولكم ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاعنا عليكم. bye bye.